الدنيا داخله بعضها، الريافه يطالبوا بحقهم، حسبوا فيها الناس كامل كي تمنيك. Ici c'est l'Algérie، ما تغلطش، ما تخمم في امور كيما هذه، ما تخممش. فهمتي الفرق بين الناس اللي تهمها ارضها والناس اللي كاش واحد يطالب بالصحراء الشرقيه؟ ما كانش. جينا لهم واحد الطبه طقع على خالتي. شوفوا شوفوا، ايه دابا كاش نهار نهز لي شون نقول روح لها البلاصة دي. شوفوا شوفوا، ايه شوفوا محلاها، شوف إيه. السلام عليكم، السلام السلام. عليكم. اهلا لي شونك، تحية. واش راك الماحي؟ لاباس يا ودي، عليك. نقعد كل مرة نشرو حاجة نحن الماحي خويا، مرة نشرو مكبر صوت، مرة نشرو ميترا. والله يا الماحي خويا مشكله، والله مشكله. يا اسمع. والله مشكله. شريتي الميترا اليوم؟ انت شريتي ميترا ولا ما شريتيش؟ الهند والباكستان كيحبوا يستفزوا بعضهم، يخرجوا الطيارات، يخرجوا. نحن حتى العدو تاعنا ما عندناش فيه الزهر، نتعاملوا معاه غير بال matériel تاع الماسو، مرة مكبر، مرة خاطر جاي نجيبوا لكم طالوشه كيما قالها تاع سكيك، ذاك الكف كي الطالوش. قال اسمع، ال quincaillerie في تبسه اليوم قال لك ميترا ما تتسعى الناس يا كلها شرت ولدي الميترا. قال لك المترات كل شروهم، ما خلوا لهم حتى متر. والله يشروا المترا. قال لك راح يديروا تراند، يصوروا كله بحذا المترا، هاز مترا ويصور بحذاها. يا خويا يا ما خويا. تمسخرش يا راجل، ما تمسخرش. اللعب ما كانش، احنا ما نلعبوش الامور هذه تاع غادي وسوف وما قلت لك. شفتوا المرار كذبت عليكم انا من نهار اللي بديت في التيك توك، انا قلت لكم حاجة وكذبت عليكم؟ قلت لكم نحن الامور ارض رانا ما نلعبوش فيها، وقد اكدنا لكم ذلك مرارا وتكرارا. انا في 63، مش اليوم دولة المؤسسات وأقوى جيش في أفريقيا. في 63 عندنا 9 شهور استقلال، ما سمحناش في مترة واحدة من الأرض تاعنا. أنا اللي حكيت لي الرجالة اللي حكيت لي عاصرت الحدث، خارجين من ثورة، الناس في الجبل، هبطت للجبل وراحت قدمت لكم ثم، جبدناكم الماء. تهدر اليوم، إيه اليوم تقول كلمة تعشي الرباط في ظليمة، ندخلوا لكم لداخل. تعرفوا شيء يوم شوف نخلوها لكم في التاريخ، تقعد لكم في التاريخ عقدة، عقدة نعقد نديروا لكم واحد العقدة الأجيال القادمة. ما المروك دايرة هكا، نزيدوا نشرموا لها نص الفوقاني، نخلوكم قدك. يا وليدي أرضى بالأمر الواقع اللي راك فيه، صغير وحقير أنت، فلماذا تتمادى على أسيادك؟ قدك يدك دولة قد نمي قدك راح تطير لسانات تا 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 اي قدك مروك تاع شكوبي هذه. تي نمي المروكي قد دوارنا، زبي دوارنا، نجيبكم هنا بس تشوفوا دوارنا قد المروك راح تطيروا. الماحي الماحي، خليني نقول لك واحد الكلمه، نعطيك واحد الملاحظة ما لاحظتيهاش الماحي. عم بالك قال لك تراسوا الحدود بالجير الابيض ولا بالجبس الابيض، قال لك بالعلامات البيضاء. هذوك معناتها تراسي الحدود تاعك بالجير الابيض ولا الجبس الابيض، واش معناه؟ معناه اهانه للجار، معناه الجار هذا انا رسمت له الخط بالابيض وقلت باش ما له كاين تفوتوش. راجل فوت. يعني ما عندكش معناها اهانه. اهانه. اسمع، معناها لكان اسمع، لكان اسمع. الاسباني دار، اسمع، الاسباني دار لك شكارة. دار لك الحبل، الجزائري لا دار لك لا لا. الجير الابيض. الاسباني نهار اللي تفات الحبل واش صرا؟ داروا له شكاره في راسه. حنا نهار اللي يفوت الخط الابيض هذاك شكارة. اللي رسمناه، الخط الابيض اللي رسمناه له في الارض، نهار اللي يفوتوا ما نقولوش لكم واش راح ندير لكم، بصحكم على بالكم وانتم جربوا حظكم. شي صار الهزيمة سيربح المليون، انت شارك وشوف واش راح تدي، قادر تدي العصبة ما تديش المليون. جرب جرب حظك. كيف يا قاعدين محي؟ قاعدين، نعم. المهم quincaillerie، مكبر صوت، ميطرة، الجير الابيض، زيد لها ما باليش انا الطالوشه. المهم انا عايشين معاهم وخلاص، واش راح ندير؟ انا قلت لك matériel يا جماعة تاع ال quincaillerie. قاعدين تاع تمسخروا quincaillerie بهم، والله ربي يستهزئوا يبارك بهم. لهم اخويا. يستهزئوا إيه، بهم. قاعدين يضحكوا متر عليهم. واحد مخرج متر، واحد مخرج لهم طباشير. إيه، نقول لك حاجة، عرفوهم تاع الوان تاع اقلام ملونة ورسم، ها ما رسموها لكم بالذنب. يا اخي انتم تحبوا على الرسم، روحوا جربوا امحوه الخط هذاك، ما نقولوش لكم فوتوه، امحوه برك، ديروا له هكا برك، دير رجلك في الارض وقول له هك امحيه، نمحيك نمحيك انت والمروك والملك تاعكم وامير المؤمنين وولده والعائلة القلويه كل، دير له هك الخط هذاك نحيه. شفتي كي نقولوا لكم نحن شواكر ونجسدها فعلا وقولا، ماشي بالهضره. لا ثم انا ثم شوف وجنان انا، تقدر انت تدير لقطة زيك. ما تقدرش تكون مريح كيما حتى تسمع. قال لك عندنا واحد الجنان كانوا يستعملوا فيه المرة، كان حيناه لهم. هيا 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 قود، راح نسيقوا. نتبع في الصفحات تاع المراركة يا خوتي الصباح. انزال كبير من الجيش المغربي في المناطق الحدودية بعد الاستفزازات. مش استفزازات، راكم عندكم ما تقضوا نمومنا، هذه أرضنا أولا. ثانيا ما تقدروش تقولوا كلمة، تقولوا كلمة نهبطوا لكم السروال. محمد السادس شفتوه هذاك، حاشا اسم سيدنا محمد، نحوا له ال slip في القصر الملكي ونخرجوه عريان هكا قدام الشعب. بالك ما تعرفوش نمومنا كيفاش دايرين. نحن سكتنا ظهرا كاملا، لتينا في مشاكلنا. درك رانا فارغين لها شغل. وش فوتنا كامل المرار كنيكم معاكم عام نمحوكم من وجه البسيط. عام من اللي فوتناه نحن والله ما تفوتوه انتم. عام برك من السنوات اللي فوتناها احنا والله ما تفوتوها انتم. ولذلك راكم ما عرفتوش مع شكون تلعبوا. الان خويا يسموك لاقي على قاعك، لاقي على قاعك برك. الهضرة بالحساب، علاش تهضر معايا الهضرة الزايدة وقت فوريغ والجزائريين؟ ما عادش تطلع في live مع مرار كيف يقول لك الصحراء الشرقية هذيك ديال 8 كبير، يقولوا لي ذيك الخط فوت الخط. يقول لك الصحراء الشرقية يقولوا انا رسمناها لكم، ثم روحوا فوتوها الخط، امسحوا برجلك برك وشوفوا واش يصير. الهضرة الكل تعرف تهضر. سنشوفوا ترشكش متسابق اخر من المملكة المغربية الجاره اللي مليه. متعه متعه متعه. وقتاش نروحوا الماحي؟ وقتاش نروحوا؟ يا خويا ريق الروح كنروحوا، ريق الروح كنروح، نروحوا نديروا فيها دوره ثم. نضربوا سمينه ثم. يا ودي نروحوا ندوروا نحوسوا يا اخي في ارضنا والله العظيم، نحوسوا ناكلوا الدقله فابور، خاصة حاجة بلاش هذه. اذم قال لك النخلة تاع مراركة. ايه جاي رمضان حتى حنا محتاجين نخلة. الله يا ربي جبت مع رمضان حساب. نخلات يقطعوا السلام با با با. هذوما راح نلموهم ونمدوهم فابور. ما هو عندنا حنا درك حنا دقله مع احتراماتي الدقله تاعنا حنا تاع ورقله وما تهضرش عليها، هذيك عالمي، هذه نصدقوها في رمضان. سالونا تاعنا خويا، قال لك اللي عنده ماله محير ويشري به حمام ويطيروا، حتى حنا هذا تاعنا حنا نصدقوه. عندك مانع انت مروكي؟ عندك مانع؟ مقلقتك حاجة في هضرتي؟ هل انت منزعج نوعا ما من كلامي؟ ما ماكش مقلق؟ خلاص بيها سيبها، هذاك تعجبوني. صغرى شرقية وذيك حتى هي هذيك هضره لقد مر عليها دهر وزمن وانتم تقولونها بدون فائدة. رجال راهي في الارض. البارح العرجه خرجوكم تجاروا، سيدنا كيتكرفسوا علينا في العرجه. وينك وينك يا امير المؤمنين؟ والعرشه كتنتهك ارضنا. وين هو امير المؤمنين؟ وين هو سيدكم؟ وين هو يحمي قاع ومليح؟ اليوم خويا قررنا باش نتراسوها الخريطة اللي ما تشوفوها في جوجل، حبينا نتراسوها في الواقع. وهاكم خرجتوا كلمة لا كلمة لا، يديك من وراك وكلمه لا، رد فعل. واش من رد فعل؟ من الاول عارفينكم كيما كنتم جبناء وعايشين بالكذب والهف، راك فاهم؟ ونحنا قاعدين نتعبوا في رواحنا معاكم، انتم ماكمش تاع حروب وتاع ماكم تاع حروب، ما تمنيكو بكم غير بالمتر، نجيبوها معاكم غير كيمك. ويتقلب علينا المهم يطلع علينا الغاز قالهاش الاخر فوق السقف تاع الدار، ونبدو عباك نحن jamais خممنا نتوسعوا، الحمد لله عايشين في قارة. يطلع علينا شوي غاز هكا، تبدو شوي تلعبوا بذيركم استفزازات، ما نستفزوكمش نحن، ما نعرفوش نستفزوا، حنا نعرفوا واش نعرفوا نديروا، نعرفوا نتشوكلوا. تكسروا لنا الكاوكاو الخط هذاك نمحوه من هنا ونديروه لكم قدام، نديروه ورا الناظور من هنا. شفتي الناظور او الحق للناظور، الخط عبالك بيه شونق بلي الحق للناظور هذا نديروه. كاينه قزرنا ثم، كاينه قزرنا ثم. باش تكونوا على بالكم برك الخط في الناظور هذا. الخطرة الجاية تستفزونا نولوا نديروا هكا ونتخطوا، شوف الناظور نديروا هكا ونفوتوها، نديروه ورا الناظور ونعلنها منطقة جزائرية. كاش ما عندكم ما راح ديروا. بالطبع شهور نشرو لكم كامي وتاع طباشير ونطرسوها لكم من ثم، وتحضر نعجة نحلبوها ثم. شفتي كيفاش تشوكا؟ ما نقولش لك ترامب يا جدك. وغادي نعملوا ذلك بمساعدة حفتر وفلان وقيطه. الجيش الوطني الشعبي، فهمت؟ الجيش الوطني الشعبي، احنا نهضروا بذرعينا، ما نهضروش بالناس. شنو زيكم انتوما يا نقوشه؟ او غادي ترامب يدير عليكم العقوبات، واصبروا، شريتو كتشريو في الطيارات cinquième génération، غادي نعاقبوكم. شكون؟ ترامب. غادي مجلس الكونغرس، نحن عندنا ثم، لا، احنا اللي نعاقبوكم. احنا نقول نقولش سوف. الجزائر بوكليك بوكليك، تقفل عليك السماء، جو، بر، بحر، كما تحب، تقفلها عليك، تعزلك تعزلك، هاك معزول. تدخل موريتانيا، كيفاش تدخل موريتانيا؟ انت تمر عليك الممر تاع القرقرات، كيفاش تفوت عليه؟ معبر انساني، فيزا. الجزائر ما تدخلهاش، وكي تدخلها على تونس بفيزا، ومبادرة دول الساحل الافريقي. عندك عندك انت حدود مع دول الساحل؟ ما كانش. حنا نعاقبوك، انت صغير وحقير وفقير، donc تتماشى مع الوضع تاعك، تقدرش هذا اكبر منك. وسوف نعزلكم، ها نعزلناك، هاي خارجين فيكم طول وعرض. سبحان الله، تقول دعاوي ملقطينهم، يدعوا علينا بالفيضانات. راحت المر هاي درجتي العاصفة الاخيرة هذه، الريحة هذه اللي عندي فيديو ماحي ماحي ماحي، اسمع، عندي فيديو live عم بك نوريه لكم بعد، نبعثه لك في الخاص، فيديو live كيفاش ترقد قطعه خلاص هاك القصر هذاك. نحن نسال الله العفو والعافيه، احنا ما نتمنى لهمش يعني راحت. لكن شفتي راحت خلاص يا ودي، هذه راحت. يجبدوا في الناس، يجبدوا فيهم من القوادس يا راجل، حلان الفم، كانوا يضحكوا علينا، قال لك خايفين من رياح سرعتها 120، وكينبهوا. إيه، نحن الدولة تاعنا نبهتنا مجرد رياح. العاصفة الكبيرة عندكم انتم، واحد ما نبهكم. ضرب الخشين عندكم انتم، واحد ما نبه. الناحية لازم ننتبهوا لحاجة قبلها، راهم واش كانوا يديروا؟ قال لك انا بنينا السدود باش نعطشوكم، صح ولا لا؟ اه oui، قال لك بفضل السدود. الحنكه تاع الحسن الثاني. الحسن الثاني. الحسن الثاني قال لك كي كنتوا انتم تشتروا في السخوي سيدنا. لا، تعجبني كلمة انا ديما يضيفوها هكا كيما les épices في الماكله، يقول لك سيدنا المغفور له باذن الله. مغفور له، هو فارزه، عنده الشنقه، رايح طول للجنة هو، فاهم كيف؟ مغفور له باذن الله. تحشموش على ارواحكم؟ ثم صحباء مقربين من سيد الخلق، مبشرين بالجنة وخايفين على ارواحهم. مبشرين بالجنة وخايفين. سيدنا عمر امير المؤمنين كان يخاف، ومحمد السادس وحسن الثاني مغفور له عقب طول. وين يروح؟ يروح لامه، وين يروح؟ تحسبها سهلة هي؟ والجرائم اللي دارها في حق الصحراويين هذيك سهله؟ وفي حق الريفيين ضربهم بالنابالم هذيك كل ما كانش ما يتحسبش عليها؟ والمغفور له، والله ما تحشموا. نزيدو نشوفوا طرش كاش مدرس. السلامة. حاجة واحدة الماحي، انت ماذا بك دير لنا موعد، خلي نروحوا نجيبوا تمرات من النخلات هذوك. بلايص تقعر. شوف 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 الجنان لي شونغ خوي، شوف شوف، اي شوف شوف شوف، شوف. ربي يبارك. الساقيه تاع الماء تسخن. اي شوف الساقيه، شوف شوف الساقيه، شوف بابا. قال لك هذه كان واحد مروكي يستغل فيها، قال لك مروكي كان يستغل ياكل فيها الرهجه والله. ياكل فيها الرهجه والله. هذيك تاع يا خويا تحياتي. تحياتي تحياتي. اسمع تحياتي، اسمع نوجه، اسمع نوجه نداء للدولة الجزائريه، ماذا بهم راهو المترا اللي نقيسوا بها راهي مقطوعة في تبسه، في الشرق الجزائري كامل، اللي كان كاري يفرغوا لهم المترا، نقصوا راهم المواطنين قاعدين يشروا في المترا، ماذا بينا جيبوا لنا شوية مترات وبعثوا لنا شوية جير، quantité تاع جير باش نزيدوا نكثروا من ال traçage تاع الحدود. جيروها لهم كل. سلام ورحمه، تحيات. يلا عطية عباك يتيران وعباك شي صرا له الماء. غايظيني والله، غير غاضوني. رمضان هذا مساكن عندهم شوية تمرات في الساقيه ذي، هم يستنوا باش ياكلوها، وزاد هلكهم الفيزازي، قال لهم ان التمر الجزائري من يشتريه فهو خائن للوطن. هي الجزائري ما كانش راح، والنخلات اللي كنتم حاطينها معناتها انا راح، واش تاكل نمي؟ احنا اقوى بلد في المنطقة، احنا اجمل. اخويا عيش في اجمل بلد، هذه تاعي، فهمت؟ والساقيه هذه تاعي ما نسحقوهاش، هذه زايدة عند تسالونا ماش نحن نستخدموها. هذه الارض نحن هكا راح نتراسوها ونخلوها. وش واحد ما هو ساكن فيها، وانت يا مروكي صبعك ما تحطوش فيها. روح الامير المؤمنين هو اللي يجرى عليك سيدك. اخي قلتي سيدنا متهلي فينا، شفتي الجزائر العظيمة وش دايرة فيكم خير، حياتكم كامل وانتم عايشين في خيرنا بالدليل والبرهان. احنا ما نقولوش ليك درنا وعمل، لا لا، ها ربيتو الكرايم من خيرنا ومن ارضنا يا كببل. بلا ما نحكي لك على المناطق تاعنا، المناطق الغربية يصون زيت الدنيا، وتوعنا معروفين بالكرم، وليتوا رجاله بفضلنا. انتوما اللي راكم تحلوا في فمكم وتسبوا فينا، ما فيكمش واحد، ما فيكمش دار ما فيهاش شخص ما رباش الكرايم بخيرات الجزائر، واليوم تتجرؤون على اسيادكم. نهار واحد ما تفكرتوش ولينا باهي، نهار واحد غير سمعتوا السبان بديتوا تسبوا لنا في شهدائنا. ياي متر ما نسمحوش. واش راح دير زعما؟ تشكي اشكي، قوة ما كانش، ما تقدرون دبزه، ما تقدرون سياسة، ما تقدرون دراهم، واش راح دير؟ واش تدعوا علينا؟ دعاكم ما يفوتش ال plafond. علاش؟ خاطر يحكم فيكم واحد 106. كون جيتوا رجاله فعلا وجيتوا ناس مؤمنين ويخافوا ربي، ما يخلوش واحد 106 يجيب لهم الصهاينة لبلادهم. او دايرين لكم اكبر عملية تهجير في التاريخ، القصر الكبير. على بالكم اكبر مدينة ما فارغة عمري ما سمعت انا بمدينة هجروهم على جال قال لك فيضان، هناك فيضان قادم الى مدينة القصر الكبير، ولذلك يرجى من المواطنين اخذ الحيطة والهروب الى اعالي الجبال. اعالي الجبال، ومن بعد وين راح تروحوا من اعالي الجبال؟ وين راح تمشوا؟ شوفوا تمرميد الكل فوتوه مع محمد السادس، هجركم، بدا لكم دياركم، بدا لكم اراضيكم، بعث لكم نساكم يتعاطوا في الاسبان، الذري تاعكم جيب لكم في الشياب. سلام ورحمة، جاب لكم قالها الاخر اكل مرض بالبيدوفيليا، يعتدوا لكم اولادكم في المروك. قولوا لي هذا الملك كذا واش دار لكم؟ وزيدوا تطلعوا تدافعوا عليه. باعكم، باع لكم ظهوركم، باع لكم ولادكم، باع لكم نساكم، باع لكم ارضكم، ما خلاكم مهجرين في العالم طايشين. اكبر جالية في عربية هي الجالية المروكيه. جاليات كل تاع العرب كي تروح باش تحسن مستواها المعيشي، غير المروكي يهرب عجل الشر، يخرج شر قد قد. وكي دوك تسمعوا يهضر حنا الدول الافريقية، يعني احنا درنا اجمل كاس افريقية، والدول مش من الدول الافريقية، انغولا خير منك، اثيوبيا هربت عليك بسنوات ضوئية، بلا ما نهضر لك على جنوب افريقيا ونيجيريا، هذوك دراهم وباك. واش عندك؟ عندك الشعر في قاعك، واش عندك؟ عندك الفقر والميزيريه، راك انت هو. شوف هاي المروك كيفاش داير، ما يخلعكم حتى واحد. هاي المروك صوره معبرة، oui صوره معبرة جدا. الله الرجالة تكسب والعطايين تحسب. نحن نشرو في الطيارات وهما دايرين لنا ستاتيات وامريكا والامريكان، وشوفي وكيتسلحوا، اويلي يا ويلي شديهم علينا، اويلي ديري لهم العقوبات. شوف انتوما واعلى ما في خيركم تحكمونا منه كامل. بليس ما كانش تحلاب خلاص، نحن ما عندناش كبير في الدنيا. هاكم زدتوا زربتوا يا اخي انتوما وامريكان وخلعتكم. هاي خرجت عضوة في مجلس الكونغرس الصباح، شفتوه التصريح تاعها، قلت لهم العلاقات الجزائرية الامريكية على اعلى مستوى. قلت لهم الجزائر هي شريك اساسي في مكافحة في افريقيا. ما تقدر ليش؟ انت شكون انت؟ انت من انت؟ انا لا اراك شيئا. انت شكون حتى تحط روحك معايا في نفس تاني المروك ما تقدرش تحماها، تحمي افريقيا. مهابل والله غير مهابل. سنشوفوا كاش متسابقه كان اسم ملاح ما يكونش سباب، السبابة لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف راك لاباس؟ اهلا اهلا، من معنا؟ معك وما تعرفنيش زعما تضحك كي بلا بيك زعما الشخصيات البارزة في المجتمع اللي نعرف. نقعد مع واحد هكا نقول والله غير عندي صاحبي مروكي زعما قراد، نيك على روحك يا راجل. انت محمد السادس وما نحبش نتعرف به، خليه الرعية تاعو هذه. المهم كاش واحد حاب يطالب ما كانش ما ديالنا هذيك ديالنا. وينكم وينكم محلازينكم وينكم؟ اخويا اخويا خويا شيء كبير خويا، تواعنا ما يحلبوش خلاص. اسمع، كيفاش فين هذيك تعمل سيرات وسكسكروت وروح قدم هذيك الارض وقلت ياعي. تسمع رنة البارود يوزنن، فهمت ولا؟ الهضرة راهي بالبارود، الهضرة ماشي بال وهزينا كسكروطات ومشينا لواد الذهب وحررنا ارضنا، ما شاء الله تبارك الله، بفضل النظرة ديال سيدنا الحسن deux. رحنا درنا مسيره، ويعجبوني ذوك الفقراء ذوك بيك النيك عليهم منين عندهم في الفيضانات زعما باش يغيظوا الملك. وسيدنا وانا شاركت في المسيره، انا مجاهدة ومشيت للمسيره، مشيت 400 كيلومتر وسيدنا، وشوف حالي واعطيني شي سكنه. شفتي المراركه القواده تاعكم قودتوا مشيتوا معاه في المسيرة، تمنيك بكم قلت لكم بالحفا جوعكم، في الاخر عايشين في الخرا المدقع، عايشين في الخرا المدقع. شفتي هذيك الارض اللي رحتوا لها ماشي ارضكم، اعتديتوا على ارض الصحراويين وخليتوهم هما يعيشوا مهمشين ومرمدين. اليوم راكم تخلصوا في الفاتورة، ربي سبحانه. الفيضانات، الزلازل، الاعاصير، ما بقى غير الخسف ما ضربكمش. قول لي برك بقات كارثة طبيعية واحده، كون جا عندكم بركان في المروك راه ياهو من طرتك، ما قعدت حتى حاجة ما صرتش عندكم، ومشكم حابين تتربوا. سيدنا سيدك كبول. نزيدوا طرش نشوفوا كاش متسابق من المملكة المغربيه، ما كانش. شبعتوا مني سبحان الله. وانا كنبغيكم وكنقول عندي جيراني شابين وما كانش في حالهم في الزين. ها مروان، ها هذا مغربي هذا، استنى وجا مروان. مروان عاداني في الضربة الاخرى تاع كاس افريقيا. قول لي السلام عليكم. وعليكم السلام. كنطالبوا بعبد الحق، فينا هو؟ يقول لي الساعة عبد الحق اللي صور في غليزان واللي شداتو السلطات الجزائريه، فينا هو؟ فين هي الام ديالو مسكين؟ دخل لك للمغرب. كنت نسقسيك حاجة، اهم حاجة واش هي في ارضك انت فهمت ارضك. اسمعني بشوية بشوية. عبد الحق، عبد الصمد، قدور، هذه امور كامل شكليات ما عندها حتى معنى. هضر لي في الصحيح. هذه الواحد. اسمعني نهضر معاك، اسمعني نهضر معاك. هذه الارض كانوا يستغلوا فيها مرارك، كانوا ساكنين فيها مرارك في الواقع. هذيك اللي كانت ديالكم راه هديه. شوف نجيك ندخل لك للدار ونجبدك قدام المراة تاعك، ما تجيش تحكي معايا بمبدا التشوكير. وين هو فلان؟ واش درتو؟ ما نغيرش الموضوع. انا الموضوع تاعي خويا العزيز يسموني شيكور تاعك. تفضل خويا، عندك مشكل، حاب تتعارك، حاب هنا تدير تقدم مثلا بلاغك تشكي بينا ولا، تفضل. عبد الحق وينو، عبد الصمد وينو، قدور، هذه امور ما عندها حتى معنى. وينو فلان وينها فلتان، خرجنيش من الموضوع. انا راني اليوم جاي حاب نستفزك. عندك مانع؟ عندك باش تلاقي على ترمتك؟ عندك باش تحامي على روحك؟ انت ما عندكش. لا تمشي جنب الحيط. ها وين تمشي؟ سنعتك انت وين تمشي، والله ها وين نعتك انت وين تمشي. استنى دقيقة. شوف جاي واش دير انت كمروكي درك قدام الجزائر، واش دير؟ تروح هنا وتمشي غير حدا الحيط، من هنا من هنا من هنا، وكي تشوفنا حنا جايين هكا هابطين عليك هكا، ولا كي تسمع الصوت 35 ولا 57 فايته، تنيك تحفر حفره في الحيط كيما هك وتدخل في طيزمها وما تخرجش. الصوت تاعك ما نسمعوش ويا كبول، الصوت تاعك ما نسمعوش. قود انت، هذا هو تشوكير. حنا ما عليه نعرفوا ليه زعما، فاهم؟ حنا بكري اوروبيين كنا نبيعوا فيهم في السوق تاع العبيد، زعما مقودين من بكري. جيتي انت مروكي اليوم تعلمني كيفاش نشوف. امريكا امريكا شيكا بيكا. يا ربي يعجبوني غير كي ظلوا يطاقوا في ترامب في التويتر، مش تومي يقروا مثلا عنوان هكا على ايران المراركه، يروحوا يطاقيو ترامب والصفحات تاع جريدة ذا تايمز، والجزائر وايران بحال بحال، واجي تشوف. شيك القواد هذاك الشكام زيكاك يخدموا غير قنوه خدمة تاع الشكيمه. اجي شوفوا اش كيديروا. شوف، خرجوا صور الطائرات سو 35 جزائريا. هذه دارت ضجه الصوره. احسن نوريكم وري الصورة يا اخي، حالة يا ربي. وش ضحكت وش ضحكت يا خويا، قتلتونا بالضحك، شبعنا ضحك شبعنا. ويلي ويلي ويلي، هاد الشيء وين هي الصورة تاع السو 35 اصاحبي؟ وين حطيتهم؟ وين وفين مشاو؟ وفين مشاو هادوك الطيارات ديالنا؟ والله ما ادري وين راحوا اخوتي. المهم طائرات سو 35 هذوك خرجوا باللي فيهم الشعار تاع الجزائر. خرجت هكا صفحات تتكلم عليهم براك، ما خلوا حتى صحيفة ما طاقوهاش، ما خلوا حتى صحيفه، ما خلوا حتى شخصيه، ما خلوا حتى برلماني في العالم، في اوروبا. اويلي ويلي، اجري ولا وكيتسلعوا باغيين يكرفصوا علينا. تعرف النهار تاع موتك اه؟ على بالك بينا نقولوا عليك. شفتي هاك الاسطوانات هذيك تاع نحن وسوف هذاك لو كان يتحمى فينا العالم هذا كله. هي القوة لله سبحانه وتعالى، باش نكونوا واضحين، ونحن لا نخشى سواه. كان يتحمى فينا العالم هذا كله، نحكموا المروك راهين، مش شخص راهين، دولة نحكمها. نيكوكم تحت الضبوط هنا ونديروكم anti-balles قدامنا. ظل الامم المتحدة تحاول فين وسيبوهم بركة خاوتكم هاي. هيا ما لا غير tranquille، نبدو بكم انتم الاول. هي نعرفوها راح تتخذ، راح نبدو بكم انتم، نفضوكم ومن بعد نلقوا للعالم. كاش متسابق هكا يا وسيب يا وسيب يا وسيب، وحشومة عليك 12 قرن تاع كمارة. روح ثم اعصرك 12 قرن تاعك هذه، احكمها اعصرها اعصرها اعصرها، شو كيف دير حل لعمرك ثم. ضحكت لين تعبت والله، ضحكت لين تعبت. شكون هذا؟ يا الزين يا خوتي، فتح live، روحوا عند الزين، عند الزين. ريحي خديت مني ترتاحي. دخلوا دخلوا طول عند الزين، او الزين فتح. لا لا، ما تدخلوش ما تدخلوش، انا رايح. لا لا، فاتح انت، انا رايح حتى انا. انا رايح، انا مشغول، كاين واحد l'affaire تاع المقروطه وداخل الماحي. ها. المرة طلعوا ترند هذا الفيديو الماحي، واحد الفيديو مكة في نيجيريا، فهمتني؟ هذا فيديو مكة في نيجيريا، داروا زعما مجسم تاع الكعبة، والمراركه اللي كانوا دايرين كاع فيديوهات. حابين يسيئوا به لنا احنا، بني بهم، ما هما عندهم حج المسكين هذاك. درك هذيك تاع قال له اذا عمت خفت. المراركه بحكم انهم تنمو كثر عليهم الصفعات لازم يلاهونا بحاجة. خاوتي الجزائريين ما تدخلوش معاهم في التبرير، اليوم راهم يدوا في الصفعات متتالية، مشاكل، كوارث، اقتصاد تحت الارض، البنية التحتية غرقت، الملك هارب، ما على بالهمش شكون، ما على بالهمش الشهر الجاي شكون هو اللي يحكم. اذا ما تدخلوش معاهم في هذه تاع لا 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 ونحن صحاح، قال لك مش كذا، يقول له OK. المهم خويا العزيز، احنا ارضنا بالمتره بالمتره بالمتره، ما نزمحوش في مليمتر منها. تفضل تفضل الزين. الماحي شوف هذه، شوف الماحي قبل ما تروح، شوف هذه، اروح شوف الماحي، اروح شوف الماحي، اروح اروح. فاقوا بيا فاقوا بيا. شوف الماحي، استغل الماحي، يونسكو ملف en cours 2026. شوف استغل الماحي، شوف شوف الماحي، شوف استغل، hop انا داخلين الماحي. اي روح. شوف hop، طلع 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 طلع، شو الماحي، زيد طلع طلع، l'Algérie، شو l'Algérie؟ اوه l'Algérie. اقرا. روح روح اقرا لنا، روح. مش راك تقرا هنا الماحي، مش راك تقرا هنا الماحي. زليج زليج. الزليج الجزائر دارت و architecte. الزليج في اليونسكو رسميا. با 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 زاد با الزليج. با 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 با. ليك الماحي، شوف شوف ميمتي ميمتي، اش غنديرو ما نديرو. اسمع، نسقسيك حاجة، ديما ديما. تحياتي مدار. انتم الجزائريين ما تعطوهمش وقت يتنفسوا. قفطان غير البارح والو. الدنيا داخله بعضها. سلام. Coupe d'Afrique راحت تخرج، استغليتوا الظرف هذا ورحتوا درتوا الزليج، شفتوهم مساكن ضعاف. علاه كنتوا قويين بكري؟ اسمع، الله بصح ديك يا رب. المراركه شريك راهم يستفيقوا من واحد الوهم ماشي طبيعي، على بالك راك تتخيل. شوف شوف. الماحي. شنو الزليج هذا اللي ماركيناه نحن يا اخي؟ هي مبدا تمشي هذه الامور، تمشي بمبدا القدم يا اخي، شكون هو اللي اقدم هكا؟ اه صح. شكون هو الاقدم يا اخي؟ ما نحن عندنا قلعه بني حماد يا خويا، عندكم زليجه في المروك اقدم من الزليج تاع قلعه بني حماد. تفضلوا، احنا سامحين، سهلة خلاص ها. بارك. هذه مثل لمسان الماحي، هذه اللي حطوها الصورة مثل لمسان تقرا، هذه في القرن الرابع عشر، هاي اللي 14 siècle. وهذه اصبر نشوفوا هذه شكون، هذه وين؟ هذه موسى، هذه في بجاية، هذه في القرن ال11، 11 11 ميلادي، هذه من بجاية من القرن ال11 يا بو. 11 زين. أصبر. هذا numéro شباب، هذا numéro اول مرة شباب 11. يا حاصر، هذوك انت تقعد هكذا تشد فيا، اصبر. اسمع، القرن ال11 كانت حتى الملابس ما عندهمش ملابس، كانوا المراركه هنا يلبسوا الحشيش. القرن هذه الحادي في عشر تيبازا. إيه. هذه في تيبازا، هذه تيبازا، هذه كما راكم تشوفوا سيداتي اوانسي سادتي. هق الزليج مشى، هق الزليج مشى. شنو نديرو ما نديرو، شنو نديرو ما نديرو، ديرو ابينو. مدارة، شفت الضربات كيفاش توالات عليهم مدارة. شو دقيقة دوك نخرج من الحانوت و حبس دقيقة. الزين الزين، مدارة مدارة، خوت خوت، روحوا عند الزين، انا اللي في الموطو، خلينا نهبط ندخلوا كامل عند الزين ونتلاقوا ما عند الزين. تدخلوش، انا رايح، انا ما تدخلوش، انا يا رايح. ريح الزين، انا لا، لا، لا. اسمع، انا راح نقفل عندي مدة وانا فات، نتلاقوا عندك انت. ما انا هيا كملوا ال live عند الزين. انا كنت فاتح، كانوا سينيالوني طيحوا لي ال live. معليش، يدخلوا كامل عندك، هوتنا نزيدوا طلعوا ال compte هذا وجديد جديد هذا ال compte. ادخلوا عنده في ال compte هذا خاوتي، كامل كامل ادخلوا عند الزين، وحتى انا ومدارة درك نجو عندكم عند الزين مريقله. يق هاي مدارة تسمع فينا وعبد الرحيم، خلاص هاك مريق فوتنا. شكرا جزيلا لوجودكم، شكرا لتكبيساتكم، شكرا لمروركم كامل كامل. ال live هذا كامل نروحوا عند خونا الزين، هاي هاو خونا الزين ندخلوا عنده في ال live عنده.